عدى على 5000 جنيه انك تطلع لي البيضايه دي من جوه البطرمان. ازاي يعني؟ تطلع البيضايه سليمه. ازاي طلعت من جوه السكر في الشاي يعني؟ بقى اهو. طلع لي البيضايه من جوه البطرمان، تكسب ال 5000 جنيه دول. تطلع البيضايه ايه؟ سليمه. طب اقول لك ايه، استنى اصبر يا عم عليا يا عم. اهي خد يا باشا. صل على النبي عليه الصلاه والسلام. تكسب 5000 جنيه لو طلعتها من جوه البطرمان سليمه، والبطرمان سليم. دلوقتي حله صغيره كده وميه سخنه كده. حله صغيره ميه سخنه. يلا اهو نطبخ. انا هناكل بيض مسلوق. لا طلعها سهله سهله. ايه اللي سهله يا ابويا؟ يا عم انت مالك يا عم، حله بس صغيره دي بقى انسى بقى. خد يا باشا وكاتل اهو في ميه سخنه اهو. ايوه كاتل ميه سخنه اهو. تكسب 5000 جنيه دول لو طلعت لي البيضايه سليمه من جوه البطرمان. على الصوت والسلام. ايه يا عم انت مالك يا عم، اعمل ايه؟ حاضر. على الصوت والسلام. ايه يا حاج؟ امسك لك طيب الحاجه معايا كده؟ حاضر. عدنا اهو. ايوه اهو. عدنا اهو. حاضر ادلق يلا. صل على النبي. عليه الصلاه والسلام. فوق بقى كده يلا. اهو. فوق. حطها هنا يلا. اهو فين؟ يلا كده ارفع فوق ارفع البطرمان فوق. ثواني انا مش شايف. طيب اصبر عليا كده يعني. ايوه كده يا جدع. اهو. يلا يا حبيبي. سخنه اهو يا حبيبي. معلش تستحملني ها. حاضر. صل على النبي. بس ايدي. حاضر. وانت بتعمل ايه بايدك التانية؟ يلا يا بيت. يلا اطلع يا بيت. يلا اطلع. يلا اطلع. اهي لوحدها بتطلع اهي. انا اداه سخنت. اهي طلعت لازم تطلع. لوحدها طلعت اهي. استنى كده. استنى ايه يا عم؟ معلقه ازاي يا ابويا؟ انت مالك؟ عبيط يا ابني ولا ايه يا ابني؟ انت ما تلعبش. البيضاء طلعت سليمه. طبعا. البطرمان سليم. امال ايه؟ الميه السخنه بتخليها ايه؟ بص هي بتطلع لفوق. بص ايه ده؟ بص انا دخلتها لجوه دلوقتي اهي. طلعت لوحديها ايه؟ اي خدمه يا حبيبي. يلا باي باي، تعالى كل يوم. ما خلاص يا عم بقى، هي مره واحده. يا ابويا عملتها ازاي دي يا ابويا؟ عملتها زي الناس. تعالى كل يوم يا حبيبي. عايز حاجه تاني؟ يا ابني انت عبيط يا ابني. يا ابني اقعد انت تدرب عليها ساعه بقى. كده؟ ايوه جدع. واعملها كده. انت لوحديها.